السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الوغ اليوم جبت لكم لا باتا شوكولا او عجينه الشوكولات اللي كنزينوا بها لي صابلي دو نيسانس او لا صابلي بيرسوناليزي لي كيك ديزاين. المهم هي داخله في التزيين ديال الحلويات. الوصفه اللي جبت لكم اليوم هي الوصفه يعني المعروفه عند المخبزات اللي كيصاوبوا بها لي صابلي وحتى لي كيك لي كاب كيك، مهم اللي كتصلح لهذا الشيء كامل. الوغ بالنسبه للمقادير انا غنعطيكم يعني كميه قليله، ومن طبيعه الحال اللي بغى اكثر من هذا الشيء راه غادي يضاعف الكميه. عندي 2 معالق ديال الجلوكوز، 2 معالق كبار، فوالا هاد المعلقه هذه. عندي 250 غرام ديال الشوكولاط بيضاء، واحد الورقه ديال الجيلاتين بيان سور حلال، وعندي 125 غرام ديال السكر كلاصي سبيسيال. وهنا عندي الملونات، انا غادي نستعمل ملون ابيض وملون غوز بما ان عندي واحد لا كوموند فيها صابلي دو نيسانس اللي هو البنيته الله يخليها لوالديها. الوغ سي بور سا غادي نستعمل هاد الالوان. اول حاجه غندير هو انني غادي ناخذ واحد 2 معالق ديال الجلوكوز، غادي نديرهم في لا كاسرول، فوالا 2 معالق يعني كيكونوا عامرين على هذا الشكل هذا. حنا كنعرفوا بان هذا الجلوكوز هذا كيتلصق، يعني ما كيتحيدش من المعلقه حتى كتسخن. الوغ هذه المعلقه الاولى، غنزيد المعلقه الثانيه على هذا الشكل هذا، فوالا صافي. ودابا غنزيد عليهم هاد لو شوكولا ديالي، وغادي نديرو فوق النار تكون مهيله، ونبدا نحرك حتى ينسجموا ليا العناصر كاملين. اللي بغا يديرو في حمام مريم اولا بان ماري ممكن. غادي نهز هاد الورقه ديال الجيلاتين، غادي نديرها في الماء بارد، غنديرها في الماء بارد باش تطلق. ما غنديروش الماء سخون وانما الماء بارد، لان الا درناها في الماء سخون راه غدوب لينا. غنديرها في الماء بارد حتى تطلق، ومن بعد راني غادي نصفيها. فوالا دابا راه الجيلاتين يعني ولا متواجد، ماشي بودغ. البودغ ما كيجيش في هذه الوصفه هذه، وانما ورقه. دابا راه يعني ولا متوفر في عند اللي كيبيعوا لوازم الحلويات وحلال، ممكن نستعملوه بلا ما نخافوا. فوالا غنخلي هاد الورقه ديال الجيلاتين تطلق، وغادي ندير هذا فوق النار. فوالا كنوضع هاد الخليط ديالي من فوق النار، نار مهيله، وكنخليه كيبدا يذوب. كنحركو، ما خصوش يتحرق ليا، لان الا تحرق غادي يضيع صافي. يعني الا مشى حتى هذاك الجلوكوز اولا الشوكولات ولا اللون ديالو قهوي، صافي كنعرفوا بان هذيك لاباط راه غنسيبوها، راه ضاعت لينا. كنخليه يبدا يذوب، وكنحركو حتى كينسجم ليا كلشي. غادي يبدا يبان لكم بان الشوكولا بحال بدا كيخسر، هو هذه هي لا تيكستور ديالو، يعني تيولي بحال الشوكولات راه خاسر، ولكن راه هكاك خصو يكون. وعاد كنضيفو عليه ديك ورقه ديال الجيلاتين، وكنعجنوه بسكر سبيسيال حتى كنتحصلوا على لاباط اللي بغينا. الاول كتكون معنا يعني لينه، كتكون بحال جاريه، ولكن اون فوا كتبرد كنوليو نتحكموا فيها كيف بغينا. فوالا شفتيو يعني ما حدو هو كيذوب، وانا تنحرك باش ما تخسرش ليا هاد لاباط ديالي.
والنار كما قلت لكم تكون مهيله ونعطيوها الخاطر. كنعرفوا بان هاد لاباط شوكولا ملي كنمشيو نشريوها كيكون الثمن ديالها شويه طالع، الوغ كو بامكاننا اننا نصاوبوها، يعني مكونات ما غالياش بزاف. الحمد لله دابا هادشي ديال الحلويات ولا موجود في الاسواق، دونك يعني من الاحسن اننا نخدموها، كطلع لينا ارخص. شفتيو كيفاش كيولي داك الشوكولاط ديالي؟ هانتوما كيولي كيبان بحال راه طلق الماء وبحال بدا كيخسر، الوغ كو هو دابا بدا كيذوب وكينسجم مع هذاك الجلوكوز. فوالا هذه هي لا تيكستور ديالو على هذا الشكل هذا. غنقص عليه شويه العافيه وغنبدا نحرك مزيان على هذا الشكل. فوالا شفتيو كي كيولي كينسجم مع داك الجلوكوز وكيولي بهاد لا تيكستور هادي. فوالا دابا جبت هاد الورقه ديال الجيلاتين، ها هي صفيتها، يعني غادي نعصرها مزيان من داك الماء. فوالا غنعصرها مزيان من الماء اللي فيها، ما خصوش يبقى فيها الماء نهائيا. صافي وكنديرها على داك الشوكولاط وكنبدا نحرك بسرعه باش كتذوب معايا. فوالا على هذا الشكل هذا. شفتيو الخليط كيفاش كيولي؟ فوالا كيولي ليا الخليط على هذا الشكل. دابا غادي نزولها من فوق العافيه وغادي نديها باش نبقاو نديرو لها سكر كلاصي. فوالا من بعد ما زولتها من فوق العافيه يعني كتكون على هذا الشكل هذا. الوغ عندي هنايا قلنا 125 غرام ديال السكر كلاصي سبيسيال مغربل من طبيعه الحال. غادي في الاول نبدا نزيد ونحرك غير بالمعلقه حتى تشد ليا في راسها وعاد غادي نعجنها. فوالا الوغ بالنسبه للتلوين اللي بغى يدير لون ابيض موحد في هاد لاباط ممكن يزيد الملون دابا، كما انه ممكن اننا حتى نخلطوها بالسكر كلاصي ونعجنوها عاد نبقاو ناخذوا يعني على حسب الكميه اللي غنحتاجو ونلونوها. فوالا غنزيد السكر بهذا الشكل هذا وانا كنخلط. ما حدي كنزيد في السكر ولا بات كتزيد تقال. فوالا و ميم طون فبحال حنا كندفيوها، يعني منين كنخلطوها هكا بالمعلقه بحال كندفيوها، لان ما يمكنش نقيسوا فيها وهي بالحراره غادي كتلفق وكتحرق. فوالا غادي نزيد السكر
وغنخلط حتى كنتحصل على القوام اللي بغيت. فوالا شفتي بدات كتعقد. مازال من غادي تبرد غادي تقطع باش كنبداو نخدموها، يعني بالدلاك. الا قصحت لكم بزاف فغادي يعني غير تطلقوها بالحراره ديال يديكم وراه غادي تعطيكم الطوع. فوالا دابا غادي نديرها فوق لو بلان دو طرافاي. غندير السكر كلاصي وغنزلها فوق منه باش كتبرد و او ميم طون كنعجنوها في خاطرنا. فوالا مازال سخونه، ما غنديرش يدي حتى تبرد ليا شويه. مازال شفتيو كما قلت لكم راها سايله، غنبقى نعجن فيها حتى كتجمع. فوالا غندخل فيها داك السكر كلاصي كامل. فوالا ها هي بردات ليا واحد شويه. الوغ زدت عليها واحد شويه ديال السكر مازال قياس معلقه صافي، وكنعجن فيها كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. ممكن كما قلت تلونوها في هذه المرحله، كما ان ممكن تخليوها حتى تبغيو تخدموا بها وديك الساعه تطلقوها بين يديكم وتتلونوها، حيت ممكن تكون عندكم طلبيه وانتم ما عارفينش واش لون ازرق او لون غوز وردي ولا خضر، شنو غادي يطلب منكم الكليان ديالكم. الوغ سي بور سا علاش اننا نخليوها يعني لون ابيض موحد، ومن بعد منين نبغيو نخدمو كنطلقوها بيدينا كتعطينا الطوع كنخدموا بها. الوغ انا غادي ندير لها لون بيض وغادي نعجنها. هانتوما غتشوفوا كيفاش غادي يتغير ليها اللون، يعني ما تتبقاش غاديه الصفوريه وانما كتولي بيضه. فوالا غنزيد ليها واحد شويه على هذا الشكل هذا. فوالا لو بلان دو طرافاي راه نقي، هذه حاجه ضروريه بطبيعه الحال، غير اننا تنأكدوا عليها وصافي. فوالا ما تخافوش منها منين تشوفوها كتلصق، لان منين غادي تبرد راه غادي تولي هي هذيك. فوالا كتجي على هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا معايا. الوغ كما قلنا ممكن خليوها هكا بيضه حتى تبغيو تخدموا بها وتزيدوا لها الملون اللي محتاجين. وبما انني انا عارفه اللوينات اللي غادي نخدم بهم يعني الابيض والغوز، فانا غادي ناخذ واحد لابارتي اللي هي هذه وغادي نديرها بالغوز. هاد لا دوزيام بارتي غنزلها وكنغطيها بالسلوفان بطبيعه الحال. فوالا دابا غادي نجيب ملون غوز، ملونات ديال لا باتا شوكولا لازم انهم يكونوا غبره، كيكونوا سبيسيال بور لا باتا شوكولا.
فوالا. كنبدا نعجن فيها هكايا حتى كنتحصل على اللون اللي بغيت، ما كيبقاش فيها ديك البيض. فوالا. صافي كنزيد نعجنها مزيان. شفتيو راه ديجا بدات كتقصح. وهذا هو اللون اللي انا باغيه. ها هما كما كتشوفوه، يعني غوز اللي غادي الغوز فوشيا. صافي بعد ما تحصلت على اللون اللي بغيت غادي نخلي لاباطا شوكولا ديالي تبرد. ها هي على هذا الشكل هذا. وهذه لاباطا شوكولا البيضاء غنخليهم يبردوا، نغطيهم بالفيلم اليمونتير منين ما نوجد الصابلي ديالي ونعاودو نتلاقاو.